الدراري البنات، معكم في فيديو جديد على قناتكم سينفستور تيب. بطبيعة الحال هذا الفيديو الجزء الثاني من الفيديو السابق اللي بارطاجيت معكم، اللي هو هذا الاخوان، هو هذا طريقات الاستفادة من تبرع بينونس للمغاربة 100 دولار. المهم الاخوان، ملي بارطاجيت هذا الفيديو وريتكم الطريقة ديال كيفاش غتحصلوا عليها، كيفاش غتحصلوا على الدعم من بينونس فابور مجانا. وكيف ما قلت لكم بطبيعة الحال اللي ساكنين في المناطق اللي تضروا بالزلزال غادي يعطوهم 100 دولار اللي هي 1000 درهم، اللي بعاد غادي يعطوهم بطبيعة الحال 10 دولار اللي هي 100 درهم. ولكن في هذا الفيديو بغيت نشير لبعض المعلومات، حيت بزاف ديال الاخوان كيتواصلوا معايا وكيقولوا لي انا ما عطاونيش، انا يلاه فتحت الحساب، انا هادي انا هادي. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوضح هذه المسائل كاملة. ولكن قبل الاخوان ما تنساوش الدعم، يعني كيف ما كنت قاتل باش نجيب لكم المعلومات، حتى انت خلي معاك like، خلي معاك واحد يعني تفعيل الجرس وبطبيعة الحال تعليق. المهم الاخوان، اول حاجة خاصكم تعرفوها ان بطبيعة الحال بينونس غادي تعطي لك كاع المغاربة، يعني من A حتى ل Z، سواء الناس القدام سواء الناس الجداد سواء يلاه اللي فاتحوا غير الصباح. المهم يعني كاع اي مغربي ولا اي مغربية غادي ياخذ الدعم فابور. بطبيعة الحال اللي عندهم حسابات قديمة شحال هادي غادي ياخذوا 100 دولار، اللي ساكن في المناطق اللي تضرب الزلزال، اللي بعد غادي يعطيوهم 10 دولار، واللي فاتح الحساب يعني مثلا البارحة ولا اليوم غادي يعطيوهم غير 25 دولار، يعني اللي ساكن في المناطق ديال الزلزال. وبطبيعة الحال اللي بعاد غادي يعطيوهم 10 دولار. دابا تفاهمنا على هاد النقطة. ندوزو للنقطة الثانية، انا ما عطاوني والو. اول حاجة الاخوان، خاصكم تعرفوها ان بينونس قالت في الخبر ديالها كاع المغاربة غادي يشدوه، يعني حتى انت غادي تشد، غير مازال ما وصلتش النوبة او لا عطاوها لك وما عرفتيش كيفاش غادي تحصل عليها. لذلك في هذا الفيديو غادي نوريك الطريقة الصحيحة. طريقه ثانية بطبيعة الحال من الطريقة الاولى اللي بارطاجيت معكم. فكنمشيو للبينونس بحال هكا، ومن بعد كنضغطوا على المزيد هادي، رد التليفون ديالك على العربية، يعني رد بينونس على العربية باش هكا تفهم المسائل كاملة. كنضغطوا على هادي المزيد كيف ما كتلاحظوا معايا، ومن بعد كنقلبوا على قسم المكافآت. عقلوا عليها الاخوان، قسم المكافآت مزيان، كنقلبوا عليها هي هادي، قسم المكافآت هي هادي الاخوان، كنضغطوا عليها بحال هكا. انا بطبيعة الحال déjà خديتها، لذلك طلع ليها طابلو. انت مباشرة المهم غادي ندير عرض قسائم السابقة، يعني القسائم السابقة اللي خديت. ف انت ملي غيدخل لهنايا اول مرة راه غادي يطلع لك هاد الطابلو، يعني هاد الطابلو مباشرة شنو عطاوك هنايا؟ قسيمه، الرموز المميزة، تداول فوري. المهم عقلوا على هاد الرسالة مزيان، هادي اللي غادي تلقاو. وغادي تلقاو هنايا المستخدم بحال هكا، يعني غيضغط عليها وغيتاخدها. هادشي اللي كان الاخوان، يعني طريقه جد ساهله. المهم نعاودوا الطريقة باش هكا كلشي يفهم. بطبيعة الحال الواجهة ديال بينونس هي هادي، كتضغط على المزيد هي هادي، ومن بعد على قسم مكافآت، يعني كتقلب عليها هي هادي، هي هادي قسم المكافآت، كتضغط عليها وكتطلع لك هنايا. هذه هي طريقه الاخوان، يعني طريقه جد سهلة، ماشي شي حاجة اللي صعيبة. والى ما لقيتيهاش ما عليك غير تسنى، يعني النوبة مازال ما وصلاتكش. هادشي اللي كاين. واللي عنده اي سؤال، باغي يبيع ال USDT ولا باغي يشري ولا المهم اي plan ولا ما فهمش شي حاجة، غادي تلقاو الرابط في صندوق الوصف، العنوان ديالو للتواصل مع سينفستور تيب. غادي تضغط على داك الرابط، غادي يطلع لك الصفحة ديالي في الفيسبوك، الصفحة ديالي في انستغرام، الواتساب ديالي، جميع الطرق اللي غيتمكنك انك تواصل معايا. وتواصل معايا ومرحبا. هادشي كان الاخوان، وتوفيق الجميع ان شاء الله. اللهم يسر.